اني حمود الزيدي بن عم الرئيس، بس شقد بعد عم الرئيس علي الزيدي. يعني احنا الدولة، احنا الدولة، ماكو واحد يتعلى علينا. الدولة احنا، من علي الزيدي جبناها، من شبيل، من هيثم علي الزيدي. راح يقدم حج بالعباس، راح يقدم. انا يمي راح يقدم، والله راح يقدم. منو يقدم؟ منو يقدم؟ علي الزيدي راح يقدم. حجي يقول لك عمي علي الزيدي يمي، هو يضمن لك اياه. عم العراق عمره ملايين السنين. زين. شنو انت عمك علي الزيدي؟ وين عمك علي الزيدي؟ علي الزيدي صار بالدولة 3 ايام. 3 ايام. إيه. شو غير بعده، خلي يقدم، خلي يصير وزارة بعده، لا صاير وزير دفاع. انت هسه من حميت لا، وصل. علينا، حميت علينا. انا الدولة وانا الدولة على شنو عمي؟ هذا كرسي، هاي تلك الايام نداولها بين الناس. الله يقول. صحيح. شنو قبله كان المالكي رزق. وراح المالكي وجا العبادي. إيه. شنو الزيدي؟ من يكون؟ صحيح.